السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع من أي بلد بدون استثناء، شكرا لكم. اليوم غادي نتكلم لكم دائما في مواضيع مهمة وأجو أبديت، وكنتمنى هاد الحلقة تعجبكم لأنها مهمة وخصكم تسجلوا في أسرع ما يمكن بالنسبة للناس اللي عندهم شروط. دائما كنقول شروط. كيف كتشوفوا هنا غادي نشرح لكم ايفينمون دو ريكروتمون انترناسيونال افنيغ، يعني جايين قادمين لهاد المقاطعة نوفو برونزويك كي اوفر ان مود دو في. بون هادشي غادي نتكلموا فيه في الحلقة وغادي تسمعوا له وغادي تشوفوا ان الاجراءات ماشي صعبة. هاي 2020 ديسمبر 2020 اي اون جانفي غتشوفوا كيفاش غادي نقدروا نسجلوا فيهم وشنا هما المهن اللي مطلوبة في أسرع ما يمكن. نعم، الله يخليكم تبعوا الحلقة وغادي تشوفوا المراحل والطريقة وكيفاش نقدموا عليها. Je m'appelle René Kaboré, donc je suis originaire du Burkina Faso en Afrique de l'Ouest et je réside actuellement à Bathurst au Nouveau-Brunswick. Je suis venu au Nouveau-Brunswick par le biais du collège communautaire du Nouveau-Brunswick en tant qu'étudiant international et j'ai pris le cours en technologie de l'ingénierie industrielle au campus de Bathurst. Donc à l'issue de ce programme-là, j'ai obtenu un emploi chez Aura Consultant. Je me nomme Fondop Jean-Jacques, je suis gynécologue obstétricien à l'hôpital régional Chaleur de Bathurst. Je suis résident canadien d'origine camerounaise. J'ai mon épouse qui est d'origine béninoise, elle est médecin aussi, et on a fait le choix familial de venir vivre au Canada. On est venu à plusieurs reprises, on a visité la région, les gens étaient sympathiques, mais spécialement quand j'ai visité le Nouveau-Brunswick, mon premier contact a été plus que positif. Les gens... Je m'appelle Olivier Auclair, je suis originaire du centre de la France. J'avais un petit peu travaillé sur Paris, sur Cannes, sur Biarritz, j'avais fait mon petit tour de France. J'avais envie de profiter un petit peu de ma jeunesse, m'éloigner un petit peu de l'Europe. Et voilà, je suis arrivé ici et c'est vrai que ça m'a plu parce qu'il y a des paysages superbes. Vous avez la chance au Canada d'avoir une nature et au Nouveau-Brunswick encore plus, d'avoir une nature vraiment préservée. C'est vrai que j'aime. وهذاك الفرنسي يعني كويزيني، الاخر تكنولوج وبون في لاجيني جا كوم ايسيديون، الاخر جا كوم كويزيني والاخر جا كوم ميدسان. هاد المقاطعه فتحات مؤخرا ومشات لدول راني تكلمت عليها في الحلقات السابقه، الناس متابعين باب كندا. مشات المكسيك ودارتها اون لين، قلتها لكم كنظن الناس يتسجلوا فيها. كاين بالنسبه الان فتحات هاد لي ميسيون دي ميتي سبيسياليزي. شوفوا معايا مزيان، ديسمبر 2020 ميسيون دي ميتي سبيسياليزي. كيفاش غادي نسجلوا فيهم؟ غادي تدخلوا هنا، غادي تجيو دائما هذا راه سيت غوفرنمونتال. ابل اتو سودور الكتريسيان بلومبي شاربونتي اي بيان دوطر. ملي كنقولوا دوطر اخرين اي مهنه. وهذا الموضوع راني فصلت فيه الاجراءات اللي كيطلبوا اختبار اللغه 4 تاهم 4. نعم، اختبار اللغه. وبالنسبه للناس اللي عندهم مهن بحال هاد المهن اللي ما كيتسموش اوتمون كاليفي، فرقوا. راه كاين واحد الناس كطيح في واحد الاخطاء. راه البروغرام ديال ميسيون لي ميتي اوتمون كاليفي، ترافايور اوتمون كاليفي اونتري اكسبريس، هادوك بوحدهم. ترافايور سبيسياليزي بوحدهم، هما هادو اللي كتدخل فيهم هاد الخانه. هاد الناس اللي عندهم هاد المستويات سودور الكتريسيان بلومبي ما كيطلبوش له يكون عنده 7 8 اختبارات اللغه ومؤهلات جامعيه. نو، كيطلبوا لك مستوى ثانوي اختبار اللغه. كاين مقاطعات ما كيطلبوهمش، رجعوا الحلقات ديالي راه كاينين 2 مقاطعات ما كيطلبوش اصلا كاع اللغه، وكاينين كيطلبوا لك باش كتكون كتواصل تتواصل تفهم. هما مامنين انك ملي كتستقر هنا وكتدخل راه مع المده غادي تاخذ اللغه. راه الناس كتجي كتعلم اللغه الفرنسيه الانجليزيه عن طريق التواصل الاحتكاك. سي سا. ندخلوا في الموضوع. جوانيفو انسكريفيفو افون لو 28 جانفي 2021. انا كنعطيكم المعلومه والمعلومه موثوقه. هذا راه الغوفرنمون برونزويك كندا، ماشي فيسبوك، ماشي انستغرام، ماشي كلام يوتيوب. غادي خصكم تسجلوا فيه افون لو 28 2021. Les détails, leur participation, communiquer, هادشي
كنصحكم دائما خاصكم تقراوه، خاصكم تشوفوه. كنخلي لكم الرابط باش تدخلوا له وتاخذوا وقتكم. انا ما غاديش نفصل فيه سينو الفيديو غادي يكون طويل جدا. شنو هما اللي خص يكون عندك؟ لا باج فوت باسبور. شنو هما الامور اللي خصها تكون عندك باش تيليشارجيها؟ ضروري تعرفوها. باسبور، البيي دو ريزيدونس ديالك فين كتستقر، لي ريزولتا تيست لينغويستيك obligatoire si vous avez passé un test. Diriez-les comme une condition. Les résultats de votre test linguistique obligatoire si vous avez passé un test. يعني كاين شي مهن وشي دي بروغرام ما يطلبوش لك لو تيست اوبليغاتوار. دائما حيت لاجون كيدير معاك اونتروفيو كيشوفك واش كتقدر تفهم تواصل، كيشوفك راك تواصل كوريكت، يعني يدوزك. شافك انك بون لازم ما اقتنعش يقدر يطلب لك ان تيست لينغويستيك. فوت رابور ديتود هادو كلهم اش كيطلبوا لكم كنعاودوهم دائما. الشواهد ديالكم، السي في ضروري واخا هما دايرين فالكيفاتيف، ولكن نفس الشواهد المطلوبه نفس الدبلومات المطلوبين ضروري يكونوا عندكم. اختبار اللغه ماشي اوبليغاتوار، ماشي ضروري. الاهم شيء هو الباسبور ديالك، لاباج ديال الباسبور ديالك اللي فيها الصوره ديالك. ها هي كيف كتشوفوها، هادشي غادي تشوفوه. ان فيزا دو فوت بي اكتويل. بون هادي الا كنتي سيبوزون مستقر في شي دوله اخرى من غير الدوله ديالك، انت عربي من المغرب العربي من اي مستقر في اسبانيا ولكن ما عندكش جنسيه اسبانيه، وخصك تعطي انك راه عندك اقامه ليغال قانونيه. اش كنصح شي ناس كيقول لي انا عندي سيتياسيون بون عنده اقامه غير ما عندوش اقامه وبغى يقدم من شي دوله اوروبيه وهو ما عندوش وراق بهذا المعنى، لا انصحكم لان ما غاديش يقبلوكم. خص تكون عندك اقامه قانونيه سينو من البلد ديالك. لي ريزولتا لينغويستيك ما نعاودوهمش. السي في ماشي مهم. غادي تسجلوا الناس اللي غادي توصل اون انفيتاسيون ا بارتيسيبي. الناس صحاب المهن اي مهنه خصكم تسجلوا. هذه راه فرصه، راه جونفي 2021. راه قلت لكم راه امور كبيره وجديد جدا جايين في الطريق، راهم في الطريق. تبعوا الحلقات الله يخليكم، راه كنعطيكم اجور اش كاين. هذه ماشي اون انفيتاسيون عقلتو. انفيتاسيون يعني باش تاخذ الاقامه الدائمه. هذه انفيتاسيون باش تشارك اسمحوا لي باش تشارك في هاد الفوروم ديال استقطاب ريكروتمون انترناسيونال ديال الميتي سبيسياليزي. وهذا اش طالبين. غادي ندخلوا كيفاش غادي تسجلوا. الله يخليكم غنجيو هنا. ها هو هادو غنخلي لكم لو سيت الرابط ديالهم الا بغيتو تعرفوا شي حاجه من عندهم. ها هو شوفوا معلومات اكثر على هذا البروغرام وشنا هو شنو هما الشروط ديالو. غتدخلوا لو سيت ديالهم. ها هو انا الاهم عندي الله يخليكم وجدوا ورقيكم. هما كاع اش طالبين لي زيليكتريسيان اي حاجه افون لو 28 جونفي، يعني حاليا عندك اسبوع اسبوعين ثلاثه قبل راس السنه تكونوا ارسلتوا الطلبات ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق. شوفوا كيفاش غادي نسجلوا. لو برينون اسهل ما يكون، لو نون ما تخلطوش، كوريال دائما بريد الكتروني تعاودوه تكرروه، تيليشارجي. هنا هذه ما عندكم ما تعملوا بها لان كيعطوكم شنو هما انك تشهد وكتوافق. هما يعني هذا الشيء قانوني، اجراء قانوني. كدير اي اغري يعني كتوافق. سويفون 2021 جميع الناس اللي عندهم الحرف والمهن غادي تجيو هنا. انا كتبت هنا باش تشوفوا. غديروا الاسم ديالكم اللقب، الاسم الشخصي، الاسم العائلي، البريد الالكتروني. ها هو تكونفيرمي وتعاودوه. اي اغري سويفون انغيسترمون اون كور. هنا غادي تدخلوا. انا عملت هذيك باش تدخلوا نوريكم المرحله الثانيه لان هذا السيت غوفرنمونتال. غادي ليديكاسيون ديالكم اش عندكم قراو مزيان. هذا راه ممكن بالفرنسيه وبالانجليزيه. كلشي الاسئله ديالكم، ديبلوم ديتود سكوندير، سيرتيفيكات ميسي، عندك شهاده ديال العمل، عندك ثانوي، دراسه جامعيه، دكتوراه ولا ميتريز،
ما عندك والو، لا شيء، كلشي هادشي غادي تعمروه تملؤوه. كي فو دومين ديتود ادميطون كاع هذا. كنصح اي واحد عنده مستوى تأهيلي الدول العربية ولا الثانوي في دول المغرب العربي، نيفو باك، عندك دي ديبلوم، عندك شواهد، عندك خبرة، قدم ليه تسجل فيه، لأن محتاجين يد عاملة كثيرة. وهذا راه السيت غوفرنمونتال غادي ترسلوا لهم اهو، تكتبوا واحد بتي اكسبيريونس بروفيسيونيل، ما تكثروش شنو المهنه ديالك انت، جو سي با سودور، عملتي سودور في هذه الشركه اخر خدمه، شنو هما لي كومبيتونس ديالك، هذه سيليكسيوني ان فيشي، غادي تمشيو تجيبوا السي في ديالكم. يعني السيره المهنيه مهمه اللي عندكم كتساعد. لا بروفيسيون ديال الكونجوانت اش كتعمل، ضروري سي ابليكابل من احسن، لان كيعطوك النقاط. هنا السي في ديالها الا بغيتو، جو كومبون كدير وي سويفون وكتكمل. مني كتسالي كتصيفطو هادشي كيترسل مباشره. هاد الاستماره ميسيون دي ميتي سبيسياليزي نوفو برونزويك، كاين 4 صفحات، يعني حنا في الصفحه الثانيه باقي لكم 3 وكترسلوا ليهم. الناس اللي غادي توصل، غادي نرجع باش نتفاهموا، اللي غادي توصل بالقبول في هاد هذا البرنامج ديال نوفو ديال برونزويك، نوفو برونزويك، هذه المقاطعه من اجمل المقاطعات اللي كتطل على البحر الاطلنطي. يعني باش تجي تشتغل في المهن والحرف راك غادي تقبل، يعني ناس استوفيتي الشروط الاخرى، الدوسي ميديكال والدوسي كريمينال، ما يكونش عندك سوابق وما يكونش فيك مرض معدي يهدد الامن ديال البلاد الارض الكنديه. هذا هو المعنى. ان كيبقى الشروط، توصلتي بدعوه راك غادي تدخل كندا لهذه المقاطعه كمقيم، وراك شفتوا الشهادات ديال الناس في الفيديو ما قبل. كنتمنى لكم خير، وكنتمنى لكم في اسرع ما يمكن. ها لو سيت غنخليه لكم ودخلوا قدموا لهم. شكرا لكم، ما تنسوش لايك، دعموا القناه. الى اللقاء.